الخبر الثاني بعد يوسف البليلي، البارح شفنا لسعد جردة الشابي، المدرب التونسي السابق نقولوا حاليا الفريق الرجاء المغربي. تعودنا déjà محمود احنا بلسعد جردة في التصريحات نتاعو تكون مثيرة للجدل، كما تصريح قبل انه يحكي مع بيب ويحكي مع كلوب، وتصريح كي حكى على البطولة العربية اهداها الملك المغرب. البارح كان invité spécial في راديو مارس. نسمعوا عفاف لسعد جردة الشابي، شنو التصريح اللي قاله؟ مهما تكون اللي صار، وبرشا كلام قالوا لسعد الشابي باش يشكي بالرجاء الفيفا، jamais في حياتي. والرجاء ما تعطينيش الفلوس جمله، ما نمشيش نشكي. اللي عطته لي الرجاء، ما عطاه لي حد. قلت لك انا j'ai téléphoné deux fois avec le magistrat. ما نعرفش قداش من مدرب صارت له هذايا. Deux fois j'ai téléphoné avec le magistrat. C'est pas على خاطر انا اسمر وعيني شهل، على خاطر je suis l'entraîneur du رجاء، مدرب تاع كيان، وشرف ليا اليوم كي ندور في الشارع العباد كل تعرف لسعد الشابي مدرب الرجاء، اللي عمري ما بخلت على الرجاء، اللي 56 مباراة انهزمت في اربع مباريات. توجع توجع. هادشي راه كيتحسب لك. توجع. لا لا، شوف، درتي الواجب ودرتي تاثر كبير وبكى في شكون اللي يحكيو معاهم؟ راديو مارس هذه في المغرب. انت ريت مثال عفاف، قلت توجع. Bien sûr. معناها juste سمعت انت راجل يبكي. انا كي انا حساسه، معناها ينجم يكون هو يمثل ما انا حساسه. صحيت، معناها يقول لك اذا نزلت دموع الرجال فاعلم ان الهموم قد فاقت الجبال. بين نجم نحكيه احنا، ولكن ريت انت التعليق نتاعك مثلا، معناها الحقيقة بالنسبة لاختلاف التعليقات، بمعنى سي محمود انه في المغرب جمهور الرجاء exactement كان ابدا احترام كبير برشا لسعد جرده. شنو قال؟ نعطيكم اغلب التعليقات تقريبا، قالوا انه مدرب ممتاز لكن النتائج ما خدمتوش. البعض يقول انه ما دام بكى الا فما احساس كبير بالظلم. البعض يقول انه ادارة الرجاء باش تندم على القطيعة مع لسعد جرده. نذكر juste انه deux journées فقط في البطولة المغربيه، راهو لسعد جرده زوج جولات، انتصار خارج القواعد على الفتح الرباطي وتعادل à domicile مع الجيش الملكي. لكن اللي شفناه بالنسبة لينا احنا كتوانسه وكمية التعليقات entre guillemets المش باهيه، تنجم راهو كما قلت لك هو تعليقاته ديما مثيرة للجدل، ولكن الحقيقة فما حاجات ولا ما حبش نتكلم محمود، لكن الكلمة الوحيدة اللي نقولها انه حجم التعليقات اللي شفناه على البكيه نتاع لسعد جرده حاجة توجع. ما تشرفناش احنا كتوانسه كي شفنا كيفاش كانت ال réaction، تعليقات سلبية للتوانسه بعد البكاء نتاع لسعد جرده. تعليقات التوانسه. تعليقات التوانسه. كي نشوف مركز معاك، مش تحكي على تعليقات من الشيره الاخرى. لا، تعليقات المغرب ابداوا احترام كبير للسيد كيفاش بكى، لكن احنا كتوانسه صدقني من غير مبالغه 99% من التعليقات، نجم محمود تدخل حتى الفيديوهات بعد الكل partagé وراهو.